بكم في قناه ديالي، قناه ويد فدوى بوان ظريف. اليوم جيت نوجد معاكم تشيز كيك بالفراوله او بالفريز على حسب شنو متوفر عندكم. دونك انا راه بديت في التحضيرات قبيلات وكيسحب لي راني كنسجل، ساعات لقيت راسي ما كنسجل حتى شي حاجه، سمحوا لي. دونك هنا راني بديت حضرت الكريمه ديالي ديال الفراوله كما كتشوفوا. انا كنت دايرها في المجمد. الوغ غادي نقول لكم باش صاوبت هاد لا كريم صاوبتها بربعه ديال الفريز. قيدوا معايا المقادير: 250 غرام ديال الفريز، كتزيد عليها 2 كيسان ديال الحليب، 2 كيسان ديال الحليب ديال العنبه، كتزيدي عليها 3 المعالق ديال السكر سنيده، كتزيدي عليهم 3 المعالق ديال النشا. نعاودوا المقادير: عندنا ربعه ديال الفريز او الفراوله او اي فاكهه عندك بحال الفرامبواز بحال الخوخ هذا، كتزيدي عليهم 2 كيسان ديال الحليب ديال العنبه، 3 المعالق ديال السنيده، 3 المعالق ديال النشا، وكتضربوهم في الخلاط الكهربائي مزيان كيتمزج الخليط. ومن بعد كنديروهم فوق البوطه باش تعقد لينا الكريمه ديالنا مع التحريك بيان سور. كتبقاو تحركوا حتى كتعقد لكم لا كريم. من بعد كتغلفوها بان فيلم اليمونتير وكديروها في المجمد، خاصها تبرد مزيان البنات. من بعد شديت البسكويت، ها هو هرمشتو كيف كتشوفوا، طحنته في الخلاط الكهربائي. انا نوريكم النوعيه ديال البسكوي اللي استعملت. هذا البنات، هذا راه شريته من بيم. دابا نتوما كتقراوه بالمقلوب. المهم نقول لكم السميه ديالو فينغر. المهم تقدروا ديروا نتوما اي بسكوي متوفر عندكم، هيرنيس تقدروا ديروا داك ماري. المهم بسكوي ما يكونش فيه الشوكولا، وكديروه في الخلاط الكهربائي ديالكم وكتهرمشوه على هاد الطريقه هذه كي كتشوفوا معايا حتى كيولي طحين. ولا تخليوه مهرمش، كاين كل واحد وكيفاش كيبغي التشيز كيك ديالو يكون الصابلي ديالو. انا كنبغي يكون لين شويه. من بعد كندوبوا واحد المقدار ديال الزبده كما كتشوفوا، وكنحاولوا نزيدوا شويه ديال السكر سنيده، ولا اللي عنده نيسلي بغى يديروا، اللي عنده دانون بغى ينكهو بدانون الفراوله يزيدوا مع الزبده. وانا غادي نخلط الصابلي ديالي وغادي نوريكم لا تيكستور ديالو كيف جا. خليكم معايا. دونك البنات غنصبوا الزبده ديالنا على البسكوي بهذه الطريقه. البسكوي اللي ديجا حضرنا كنخلطوه مزيان. كنعركوه مزيان حتى كيولي بحال هكا البنات، بحال هكا كتولي كتجمعيه بيديك. شفتوا؟ يعني كديروا واحد 4 ديال المعلقات كبار ديال الزبده كتذوبوهم. انا هنايا البنات كيف وريتكم لو بسكوي اللي خديت هذا درت منه حيت هو كيكونوا فيه 3 ديال لي باكي، درت منه باكيه ونص في 4 المعالق ديال الزبده. سينو كنتو غتاخدوا ماري ولا هيرنيس، راه كتشوفوا نتوما عينيكم ميزانكم، ديروا 3 المعلقات 2 ونص، الكميه اللي تجمع لكم لو بسكوي ديالكم، وتخليه يكون بهاد لا تيكستور. يعني ملي توليو تجمعوا البسكوي هكا في يديكم يتعقد. المهم البنات كنستمروا بهذه الطريقه حتى كنحسوا ان لو بسكوي ديالنا كله دخلاتو الزبده. كتذوقوا جاكم كان البسكوي محلوش كتقدروا تزيدوا سنيده. انا غنزيد هنا شويه ديال سنيده، غنزيد واحد 2 معالق ديال سنيده حتى ل3
ومن بعد غادي نكملوا الوصفه. خليكم معايا ما تزابيوش. دونك البنات من بعد ما زدت الزبده على لو بيسكوي ديالي، دابا غادي نطلع لا كريم فريش. انا عندي هذه، كلكم تستعملوا اي نوعيه ديال لا كريم فريش متوفره عندكم. يمكن لكم انكم ايضا تقدروا تستغناو على لا كريم فريش اللي عنده كريم شونتيي، علبه ديال 100 غرام، يديرها مع كاس ديال الحليب. الاحسن يكون بارد ويطلعها. سينو انا ما متوفرش عندي كريم شونتيي، عندي لا كريم فريش، غادي نطلعها مزيان. وإلا كان عندكم مول غادي تستعملوه كبير ديروا جوج، سينو كانت عندكم الاخرى ديال ليترو ديروا جوج كيسان وطلعوا مزيان لا كريم ديالكم. انا راني بدلت البلاصه على حساب الخلاط الكهربائي، عندي البريز بعيد. سينو البنات كاين اللي كيستعمل نيسلي عاوتاني ديال الفاني ولا ديال اللي متوفر عندكم. لا ما يكونش ديال كراميل، نيسلي عادي. تقدروا حتى هو تزيدوه مع لا كريم فريش وتاروماتيزيوه. الا عندكم سيرو هذا لاغوم ديال الفريز وتطلعوه. سينو انا كنخدم بهذه الطريقه، سواء كنخدم بهذه بلا كريم فريش كنطلعها مزيان، ولا كندير الكريم شونتيي مع كي قلت لكم مع كاس ديال الحليب يكون بارد مزيان، وكنخدموا لا كريم ديالنا مزيان حتى كتطلع. المهم البنات انا غادي نستمر، غادي نخدم لا كريم فريش ديالي، ومن بعد غادي نعاود نوريكم لا تكستور ديالها كي جات، وان شاء الله نوريكم التتمه ديال الوصفه. دونك البنات انا خدمت لا كريم فريش ديالي، ها هي بهذه الطريقه. دابا غنديرها في المجمد تبرد مزيان واحد شويه، من بعد غادي نخلطها مع الكريمه الاولى اللي درت ديال الفراوله. والبنات من الاحسن تخليوهم يبردوا مزيان في المجمد باش تشيز كيك ديالنا كتجي واقفه. ملي كنجيو نقطعوا لو مورسو كيجي لا كريم ديالها مزيان وواقف. دونك البنات بغيت نوريكم الطريقه ديال الخفق ديال لا كريم فريش، راه كلشي كيعرف يطلعو باش ما يجيش الفيديو نيت طويل. وانا تعمدت انني نديرو في البلاستيك باسكو كنحطها في الثلاجه او في الفريكو، وديجا كنتهرس ليا المول ديال الزاج وكنضاع لي كلشي. دونك اللي بغى يدير في ديال الزاج يديرو، اللي بغى يدير انا متما وليت كنستعمل اغلبيه البلاستيك، البلاستيك يكون نوعيه جيده. اللي بغى يديرو ديال الزاج مرحبا ما كاينش مشكل. دونك فوالا لا تكستور ديال لا كريم ديالي. دابا غنديرها في الثلاجه تشد شويه راسها، من بعد غادي نخلطو كيف قلت لكم مع لا كريم الاولى. ريستي كونيكتي. البنات هنايا راني جبت هذيك لا كريم ديال الفراوله، ها هي شتيوها راها جمدات ليا شويه. زدت عليها لا كريم فريش اللي ديجا طلعت وشويه السكر حيت جاتني شويه مسوسه. هانتوما كي كتشوفوا كنكملوا بهذه الطريقه حتى كندمجوهم مزيان، نطلعوا لا كريم ديالنا تجي عاقده وكنردوها للمجمد بهذه الطريقه البنات. المهم البنات غادي نكمل انا بهذه الطريقه حتى يندمجوا ليا لي كريم بجوج، ومن بعد نرجع لكم. البنات لو بسكوي ديالي انا درته في لو مول بهذه الطريقه، كتحطوه وكتضغطوا عليه صوب بهاد المعلقه صوب يديكم. المهم نتوما الاختيار ديالكم. ومن بعد كنضيفوا عليه الخليط ديال الكريمه اللي درت بهذه الطريقه. البنات راه كتجي لذيذه بزاف، كنصحكم ديروها سورتو دابا الفريز موجود، ودابا الحمد لله رمضان تبارك الله ما شاء الله داخل، فريز موجود وكتجي تحليه زوينه للسحور ولا للفطور على حسب معديره. دونك البنات سمحوا لي جاني اتصال هاتفي. فوالا انا درت لا كريم ديالي فوق لو مول وغطيتها بلو فيلم اليمونتير، من بعد غادي نديرها في الثلاجه تجمد ليا واحد شويه
ونكمل معكم التتمه. راكم عارفين البنات التشيز كيك ضروري خاص لا كريم تبرد، ما يمكنناش نديروا الوصفه كامله دقه دقه. يعني انايا راه كنسجل اون ميم طون كنقطع باش منين كتوجد ليا الحاجه كنعاود نكمل لكم التسجيل ديالها باش تشوفوا التتمه. وانا في الاخر ديال الفيديو ان شاء الله ملي غندير الشكل النهائي غادي نعطيكم تفصيل الطريقه مفصله ومبسطه بزاف، يقدر اي وحده مبتدئه تصاوبوا ساهل ما يجيهاش دي ديفيكولتي. يلا هالبنات نرجعوا من بعد باش يجمد ليا لو تشيز كيك ديالي ونرجعوا نوريكم الكمال.